نشرب ميه الاول. ابدا بايه؟ يلا يا ممدوح علشان تاكل الاذان ده برضو. انت برضو عصير طول الوقت برضو. ما انا بشرب عصير عشان ما كنتش كتير وطلع الكرش. ما هو ده اصلا اللي عاملك الكرش. احنا بنقعد نشرب عصير، تشربوا عصير عشان ما يطلع لكوش كرش وما تاكلوش كتير، بس هو ده اصلا اللي بيعمل الكرش. بتقولوا ان دي ميه، دي مش ميه، دي كلها سكريات، كلها سكريات هتتخن والكرش ده هيفرقع على اخر رمضان.